انا ايمان، والنهارده هعمل ريزوتو بكيلو مشروم والبصل الاخضر في مطبخ الغربه. انا معايا كيلو مشروم بني بورتوبالو، اي مشروم هينفع. انا اصلا النهارده مستخدمه نوعين، مستخدمه الكبير ده والصغير. انا بحب المشروم البني عشان بحس ان هو بيبقى ماسك نفسه شويه عن المشروم الابيض، بس المشروم الابيض برضو هينفع. بس اهم حاجه مشروم فريش، مش مشروم من علبه. الاحساس مختلف تماما، الطعم مختلف تماما. طبعا لو مزنوقين قوي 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 ماشي اوكي، بس لو هنعمل ريزوتو يبقى نشتري مشروم فريش. ماشي. اللي هعمله ان انا بقطعه متوسط، ده حجم السلايصايه عشان لو رفيع قوي مش هيبان في الريزوتو قوي. والمشروم والصغير نفس الكلام برضو. طبعا المشروم متنضف، انا بعمله بمناديل مبلوله من بره، بس ما بغسلوش تحت الحنفيه علشان ما يملاش ميه. المشروم حساس جدا وبيملى ميه زي السفنجه. انا قطعت المشروم انا وان قطعنا المشروم، وان قطعته كبير قوي ومحتاجنا نعيد عليه، بس كويس وصلنا في الاخر. عادة ده بعمله في حلة علشان يبقى شكلها باين على الكاميرا. هحاول اعمله في الطاسة دي واحتمال يدلدق مننا. اوكي، فهحط شوية زيت زيتون، هخش عليه بالمشروم. المشروم بيشرب الزيت فهو بيحتاج زيت اكتر، وهستنى لحد لما ينزل خالص. ممكن كمان هغطيه شوية. اوكي انا بعمله على نار عاليه علشان ما ينزلش ميه كتير من اللي فيه، وحتى لو نزل ميه النار العاليه تخليها تتبخر بسرعه. كده كده الميه بتاعته حتى لو نزل ميه مش مشكله عشان هنستخدمها في الريزوتو نفسه. دلوقتي هحط شويه ملح وشويه فلفل. واو، فده كده النص كيلو نزل بقى بالمنظر ده. النار العالية برضو بتساعده ان هو ياخد لون من تحت، يبقى ذهبي شوية. خلاص انا كده هطلع دول وهحط النص التاني. ده النص التاني خلاص جاهز. حلو قوي، حجمه نزل للنص تقريبا. هوطي النار وهحط تقريبا 50 جرام، لا مش 50 جرام، ثانية واحدة، 50 80. هحط حتة زبدة اوكي هحط حتة زبدة تقريبا 20 جرام زبدة. الزبدة ساحت، هحط فيها بصل اخضر، الرؤوس بتاعة البصل الاخضر متقطعة شرايح رفيعة، وهنزلها في الزبدة. الرؤوس بس، مش العيدان الخضراء دي هنستخدمها استخدام تاني. ده البصل دبل تماما، ده اللي احنا عايزينه، ان هو يبقى دبلان كده بالشكل ده بيخليه مسكر جدا. دلوقتي هنزل عليه بكوباية ونص رز اربوريو. الرز اربوريو ده رز ايطالي، نسبة النشا اللي فيه عالية شوية، عشان كده لما بنسويه بالراحة النشا اللي فيه ده بيخرج منه. انا بستخدمه مش مغسول عشان احنا عايزين كل النشا اللي فيه، وده اللي بيخليه كريمي جدا، ان هو نسبة النشا فيه زيادة. طيب يا ايمان، مفيش رز اربوريو؟ هو موجود في مصر عامة، موجود في سعودي وموجود في جورميه وموجود في كذا حتة، بس لو ما عندناش في البيت دلوقتي هنستخدم رز عادي جدا، مفيش اي مشكله. مش هيبقى بدرجه الكريمي بتاعه الرز الاربوريو، بس هيشتغل معانا عادي جدا، مفيش اي مشكله. هحمص الرز ده شويه كده، لو حسيت ان هو يحتاج شويه زبده كمان هزود زبده كمان، لحد لما لونه يتغير شويه، يبدا يبيض معايا شويه. حلو قوي، هو كده تقريبا لونه اتغير شويه، فده كده كفايه. النار متوسطه. انا معايا هنا 6 كوبايات شوربه، هنزل منهم حبه صغيرين. دي شوربه لحمه، شوربه فراخ هتنفع برضو، شوربه خضار هتنفع وهيبقى فيجيتيريان وجميل. بقلب الشوربه فيه لحد لما الرز يشربها. هو كده محتاج شويه شوربه كمان، تقريبا نص كوبايه، يعني في كل تزويده ببقى بزود نص كوبايه تقريبا. الكلام ده كله احسن بكتير ان هو يتعمل في حله، بس انا عشان لزوم التصوير بس. طبعا مش هحط الشوربه دي واروح اتفرج على التلفزيون، لازم هفضل واقفه بقلب هو ده الحاجه اللي محتاجه شغل شويه في الريزوتو، بس غير كده هو سهل جدا. داخلين على نص الشوربه مشروبه، فبزود نص كوبايه
اهو يعني تقريبا اتشربت الشوربة، تقريبا اختفت، الرز شربها كلها، فهزود شوية كمان، نص كوباية كمان، وهعيد نفس الموضوع واقلب الى الابد لحد لما اخلص كمية الشوربة اللي معايا. كده هو شرب الشوربة كلها، فانا ممكن ادوقه. اوكي حلو قوي. اللي انا بدور عليه ان الرز يبقى مستوي بس في سنه كده زي بيقرش حبه صغيرين من جوه، نفس فكره لما بعمل المكرونه والمكرونه تعمل صح، المفروض ان هي يبقى فيها سناني تنزل عليها كده، ما يكونش قطره حاجه، ده كده السوى المظبوط بتاعه. فانا كده طفيت النار. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هحط المشروم بالميه بتاعته. واو واو واو، هقلبه. ماشي، دول 50 جرام زبدة مقطعاهم صغير، وهقلبهم في الريزوتو. هقلبهم لحد لما يسيحوا. هي هتسيح كده عشان هي نازلة في الريزوتو وهو سخن. هفضل بس اقلب لحد ما تسيح كليا. نص كوباية جبنة بارميجانو ريجيانو. طيب مفيش بارميجانو ريجيانو في مصر يا ايمان؟ او في بس غالية؟ لا مش هنستخدم شيدر، لا مش هنستخدم موتزاريلا، هنستخدم الجبنة الرومي العادية جدا، بس هنبشرها كويس كويس قوي، يعني تكون مبشورة ناعمة قوي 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 عشان تسيح معانا. هي اقرب حاجة ليها تقريبا يعني. بس البارميجان او البارميجانو ريجيانو موجود في مصر او موجود في كل حتة يعني. دي كانت نص كوباية. كده ناقص ايه بقى؟ كده تقريبا كل حاجة خلاص. هاي، ممكن تلاقونا على تيك توك وانستجرام وفيسبوك ويوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابراد، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. باي باي. ناقص العيدان الخضراء بتاعة البصل الاخضر. انا كنت مستخدمة 5 وحدات بصل اخضر، رجلين البصل الاخضر. ده بيتحط في الاخر خالص علشان احنا مش عايزينه يدبل، احنا عايزينه يبقى طعمه فريش كده، يكسر الزبدة ويكسر الجبنة ويكسر كل اللي احنا عملناه ده. نقلب بقى كويس. مش عايزة اسمع حد يقولي ده رز معجن، لا ده مش حقيقي. هو المفروض ان هو يبقى عامل كده، ده المطلوب. لما نيجي نعمل رز تاني بقى حاجة تانية، ساعتها نبقى نشوف بقى معجن ولا مش معجن، بس ده هو ده المطلوب. واو حلو. ماشي، هدوقه. عايزه اقطمه فيها فيها بصل، فيها رز، فيها مشروم. ماشي. نسيت فلفل اسود، دي تقريبا نص معلقه كبيره على حسب الذوق بقى. اقلبه كده كويس تاني. واو واو، هغرفه بقى في كل الحاجات اللي انا بحبها في حياتي. البصل الاخضر، المشروم، في كيلو كامل من المشروم هدوقه بيعمل تقريبا كفايه ل6 افراد. في جبنه، في زبده، كل حاجه بحبها موجوده فيه. حلو قوي. المشروم والبصل الاخضر بيست فريندز.